يمر موكب السبايا قرب نهر العلقمي، وتنزل السيدة زينب من ظهر ناقتها، تقف على جسد أبي الفضل العباس كأنها سمعت بشرى من السماء. تقف على جسده وتقول: أخي عباس، عد بشارة لك، راح الحرب تنعاد، البس قوم ايديك بساعة وتحضر، عد بشارة لك، راح الحرب تنعاد، البس قوم ايديك بساعة وتحضر. هذاك الطف ضيق والفرس ضكت بيه، بس هذا كبير الخيل بيه تفتر. الرضيع هنا ترى بطول النهر مرتين، ورقية بطول زينب والرباب اكبر، وعابس منضوى وخيام زينب بيض، ولون الليل ابيض والنهار اسمر، وحبيبه ابن مظاهر عمره بال20 ويبين من بعيد بقد علي الاكبر. عد بشارة لك، راح الحرب تنعاد، البس قوم ايديك بساعة وتحضر. هذاك الطف ضيق والفرس ضكت فيه، بس هذا كبير الخيل بيه تفتر. الرضيع هنا ترى بطول النهر مرتين، ورقية بطول زينب والرباب اكبر، عابس منضوى وخيام زينب بيض، لون الليل ابيض والنهار اسمر، وحبيبه ابن مظاهر عمره بال20 ويبين من بعيد بقد علي الاكبر، بحيث الحر وصل غالب الطف شهرين، بحيث الحر وصل غالب الطف شهرين، تايب من وقت ما راد يتاخر، للطف من نحت خطارجه وفرسان، بحيث الحر وصل خادم. عد بشارة لك، راح الحرب تنعاد، البس قوم ايديك بساعة وتحضر. هذاك الطف ضيق والفرس ضكت بيه، بس هذا كبير الخيل بيه تفتر. رضيع هنا ترى بطول النهر مرتين، ورقية بطول زينب والرباب اكبر، عابس منضوى وخيام زينب بيض، لون الليل ابيض والنهار اسمر، حبيبه بن مظاهر عمره بال20 ويبين من بعيد بقد علي الاكبر، بحيث الحر وصل غالب الطف شهرين، تايب من وقت ما راد يتاخر، للطف من نحد خطارجه وفرسان، وأظن ضيف الشرف طب مالك الأشتر، والبسمارجة وكبران صاير سيف، والبسمارجة وكبران صاير سيف، علي مكتف ضلع مرضوض ومكسر، السهم حس بذنب ظل يخدم الكاروك الرماح، السهم حس بذنب ظل يخدم الكاروك الرماح، التايبات الضلوع للمنبر والما ينذبح، والمهم عاش حسين جدح ماي بعطش واشتعلت الثورة، والما ينذبح والمهم عاش حسين جدح ماي بعطش واشتعلت الثورة، بحيث التل رجع جايب خواته وياه، وهذا قال لي هدية لفاطمة الزهرة، تل انطر رقية وتل ام كلثوم تل انطر رباب وفاطمة الصغرى، إذا هسه اندست لا عقبه ظل باسط تدوس قدام زينب يرتفع قدره. الشمس دبت طفل، الشمس دبت طفل بالغيمة ظل بسمار، ايش ما تسل الظلام تحولت حمر. الشمس دبت طفل بالغيمة ظل بسمار، ايش ما تسل الظلام تحولت حمر. القمر صاير بلم ماكل قطاع عصفور، بحيث اسود طلع نازل ضوى بزغره. الخيم ما تحترق طاري عليها حسين، الخيام الرماد يصير حنة، الرماد يصير حنة حسين اذا يقرا. الشمس دبت طفل، الشمس دبت طفل بالغيمة ظل بسمار، ايش ما تسل الظلام تحولت حمرة. القمر صاير بلم ماكل قفاع عصفور، بحيث اسود طلع نازل ضوى بزغره. الخيم ما تحترق طاري عليها حسين، الرماد يصير حنة حسين اذا يقرا. والليل استحى ولبس نجومه هدومه وقالهن ماكو نجمه تظل بعد برا. الناقة منقبة وما تمشي قبل الخيل، اصيلة وتستحي وتنطق فالمهره. السما دبت دلو على الجربه تاخذ ماي، عندها الغيم يابس رايده مطره. اكراما لكم القراءة الثالثة واسالكم الدعاء. خادم صلوا على محمد وآل محمد. الثانية غفر الله لكم. الثالثة بأعلى أصواتكم. في خريبة الشام أحد جواري يزيد لعنة الله عليه. تدخل إحدى جواري يزيد إلى خريبة الشام، تجلس أمام السيدة زينب سلام الله عليها، تقول لها: يا زينب، هناك خبر تسرب في مجلس يزيد يقول إن لعلي بن أبي طالب سلام الله عليه ثلاث بنات في الطف، فعلمنا أنك أنت وأم كلثوم، فمن هي الثالثة؟ فقالت لها: أختنا الثالثة الجروة بكتف عباس، كان بكل حرب وياه يمشيها. أختنا الثالثة الجربة بكتف عباس، كان بكل حرب وياه يمشيها. عليدة تعلمت تشرب نهر وتنام، تفز والغيم نلقى حجر رجليها. بزر قعدة بزر قعدة نعم، لكن حكيها كبار. أختنا الثالثة الجربة بكتف عباس، كان بكل حرب وياه يمشيها. عليدة تعلمت تشرب نهر وتنام، تفز والغيم نلقى حجر رجليها. بزر قعدة نعم، لكن حكيها كبار، بحيث احيانا ام فاضل نسميها. اهمومة علي، اهمومة علي، اهمومة علي، اهمومة علي. اخذنا الثالثة الجربة بكتف عباس، كان بكل حرب وياه يمشيها. عليدة تعلمت تشرب نهر وتنام، تفز والغيم نلقى حجر رجليها. بزر قعدة نعم، لكن حكيها كبار، بحيث احيانا ام فاضل نسميها. اهمومة علي بس بالظهر عباس، صور عن كربلاء شقد كنت تراويها. ما معصومة لكن تستحي من البير، اذا شافت رقية تضم تراشيها. ما معصومة لكن تستحي من البير، اذا شافت رقية تضم تراشيها. يدخن راسها من يشتعل تنور، الخيام قبالها ما تجيب طاريها. اختبرها على الخلق شالت مطر سنتين وسفينة. اختبرها على الخلق شالت مطر سنتين، اختبرها على الخلق شالت مطر سنتين وسفينة. وحوت يونس هم لقاضيها، بريد مرادها تطلع نبي من البير، إذا راودها بير الطمة خليها. قصيبتها خرج من سبحة الزهراء، من الدم ضلع حيظل يأذيها. قصيبتها خرج من سبحة الزهراء، من الدم ضلع حيظل يأذيها. نقصها العنكبوت وشاقلت لك غار، إذا كنك رجل. بس اريدكم تسمعون فدوه وانا اعيد لكم خادم. اخذنا الثالثة الجربه بكتف عباس، كان بكل حرب وياه يمشيها. عليدة تعلمت تشرب نهر وتنام، تفز والغيم نلقى حجر رجليها. بزر قعدة نعم، لكن حكيها كبار، بحيث احيانا ام فاضل نسميها. اهمومة علي بس بالظهر عباس، صور عن كربلاء قلت كنت تراويها. ما معصومة لكن تستحي من البير، إذا شافت رقية تضم تراشيها. يدخل راسها من يشتعل تنور، الخيام قبالها ما تجيب طاريها. اختبرها على الخلق شالت مطر سنتين وسفينة. وحوت يونس هم لقاضيها، باليد مرادها تطلع نبي من البير، إذا راودها ماي الطمة خليها. قصيبتها خرج من سبحة الزهراء، من الدم ضلع حيظل يأذيها. نقصها العنكبوت وشاقلت لك غار، إذا كنت رجل تلوص عاد عليها. بدوية اعتقد تندل طريق الماي، إذا قطرت مطر تاهت تدليها. تحط راية بشكفها تقلد العباس، تحط راية بشكفها تقلد العباس. نظرته ومشيته بكل دقة تمشيها، ريشة براسها تطب عن النهر تقضيه. تعد ب2000 شط ربك مسويها. جربة بني هاشم طبت على الماء صاحوا بالكم لا حد يحاكيها. طبت عن النهر والنخل صار بيوت، الزلم كضت سعف ردت الماضيها. الفرات اكبر ذكي، الفرات جربة بني هاشم طبت على الماء صاحوا بالكم لا حد يحاكيها. طبت على النهر والنخل صار بيوت، الزلم كضت سعف ردت الماضيها. الفرات اكبر ذكي، ظل قلد ابن العاص كشف عن طفته وقال لها سكريها. الفرات جربة بني هاشم، جربة بني هاشم طبت على الماي صاحوا بالكم لا حد يحاكيها. طبت على النهر والنخل صار بيوت، الزلم كض السعف ردت الماضيها، الفرات اكبر ذك ظل قلد ابن العاص، كشف عن ضفته وقال لها ستريها، بقصتها اثر صلت عليه حسين، شطين الوجه عباس ركعتها، بقصتها اثر صلت عليه حسين، شطين الوجه عباس ركعتها، شريفه وباكر ولو قالها ما يجيب. شريفة وباكر ولو قالها ماي تجيب، وشرط لو مشرعة لو نهر خلفتها ما تبطي دخيل. شريفة وباكر ولو قالها ماي تجيب، وشرط لو مشرعة لو نهر خلفتها ما تبطي دخيل، ما تبطي دخيل الماي بس تبطيه. إذا طفلة بدرب عطشانة شافتها الغيمة العاجرة تمطرها يلا تقوم. الغيمة العاجرة تمطرها يلا تقوم، وتخلط مطر بالصيف خلتها. بقصتها حيا يغرق سفينة نوح، مرة ثاوبت والحوت ذبتها. والسلام عليكم.